ما البقى ما شاء الله تبارك الرحمن. بيض الله وجيهكم، بيض الله وجيه. اي ما تنزل عشان التضليل. لقينا يمك حيل العود. كحيل. ايه حيل لقاها ولد خالي حجاب وعرضناها وجبناها. دق لا تعلم. تعال تعال، انا داري انكم ما لقيتوا اثنين، وان الشاص ما له دخل في الموضوع، واللي ما تجيبها السيارة هذيك يجيبها الشاص. اقول انت وجه خيري والله. اي والله لا يوم السالفة كل هذه رزق من الله، ما لك فيه دخل. ليت والله سالم منك طول الوقت هذا كله. يعني يا عمي حضورك وضيع وجودك. يا عمي غانم يقول انا خابر انه يمك حيل. ما يدري غانم من جت وين راح. الغانم غانم يدري كحيل وين، ما يدري كحيل وين غانم. ايش كحيل وانا ايه خابر ما ادري كحيل وين. يلا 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 عشان نلحق الفطور. يلا بسم الله. ما شاء الله، الله يستر عليه. يا جدي جدي بركب الصندوق يا جدي. راح يا سعيد، راح. جاي وش؟ جاي بلاش يبي يفحط مو عليه. اذكر الله يا ابو سعود، اذكر الله. ما شاء الله راك لي الحين امورك تمام، لا تدخل في الخطة اللي مالك فيها. لازم كذا شوي. والله العظيم ما دايم سيده تبع ما تجي. جو النشامه جابوا الناقة بيض الله وجيههم ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا البل سبحان الله طلعت كلها عارضتها. خلها لا تردها، لا تردها عوض، خلها خلها خلها. شوف سبحان الله كلها طلعت كأنها تحيبها. شوفون هذه هي الناقة اللي على اليسار، والبل كلها طلعت له. شم وهذه هذا بوبي يا خطيب، هذه ناقة كلولي، وهذا بوبي. والامور طيبة ولا باخلاق. أبشركم وأبشر نفسي والحمد لله سبحانه وتعالى اكتملت مرحلة التأسيس لمشروع وقف تفريج الكرب، هذا بفضل الله سبحانه وتعالى ثم وقفتكم. أنا لحالي ما أقدر أسوي شيء، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل مني ومنكم إن شاء الله صالح الأعمال ويجعلها في موازين حسناتنا ولا يحرمنا الأجر. قولوا يا رب يا كريم. إي والله، والله أنا خبر يفرحني صراحة ويثلج صدري. بشر الشياب بهالخبر الزين، ابوي شاب فيك. اكتمل اكتمل. قولوا لا اله الا الله وصلوا على النبي. ابشركم ان الوقف اكتمل والحمد لله والشكر له، الحمد لله والشكر له. اعظم البشاير الحمد لله. عمل خير يا الله يجزاك الوقف مكتمل، احمد الله. الحمد لله. اي والله جزاك خير يا ابو سعيد، انت ومن ساهم ومن قام على الوقف، وهذا عمل خيري ما يغر منها الا المحروم. اي والله. ومبروك مبروك. الحمد لله. اي والله فرحنا، اي والله فرحنا. مبروك الف مبروك. اي والله فرحنا. الفرحة هذه الحمد لله اليوم يتوجها لك انت وجمهورك دعوه المسلمين اللي بيستبرون من هالوقف. الله يعولها عليكم ساعة تحتاجون، والله يجعله في موازين حسناتكم، والله يكتب اجركم ولا يحرمكم. اللهم امين. الله يجزاكم خير، الله يجزاهم خير. والله الله تبارك الرحمن. هذه والله الليلة المبروكه. اي والله ليلة مبروكه. حي الله كل والجميع. يا مرحبا ملاييني والله. ليلة مباركة اللي شفنا هالوجهه الطيبة واجتمعنا فيكم، خصوصا ابو فارس. انا صراحة انسان قلبي يحبه والله. ابو فارس. اي والله، اي والله ابو فارس يا اخي كان يضربني وانا صغير بس احبه. لا لا هذا من زمان في امور الدين وكذا لا لا يا ابو ساره اطلع اطلع بر اطلع. ليه لا شعار وانا ماني بشاعر. الله اكبر الله اكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، لا قوة إلا بالله، حي على الصلاة، لا حول ولا قوة. قوة. هذا من دون التبوك. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة الا بالله. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله.